هذه يقولون فد وحده ما ادري بايام العباسيين هيجي وراهم يعني كذا 100 سنة، مغنيه. يقول هاي بالبصرة اسمها شعوانه. يقول هاي كان عندها فرقه كاملة للرقص والغناء والمجون والمحرمات. يقول هاي يوم من الايام رايحة الى حفلة عندها، فطبت بشارع، الشارع اللي تريد تسوي بيه الحفلة الغناء، مرت على مكان ببكي، حسبالها واحد ميت او فاتحة او شيء من هالقبيل. فودت وحده من جواريها، هذن اللي يشتغلن وياها، قالت لها ما يصير احنا نسوي دق ورقص وغناء وذولا مسوين فاتحة، بالله تاكد ياهل الميت لهم ذولا وبعدين حتى نشوف شنو نسوي يعني. فراحت هاي ما رجعت، طولت. فودت الثانية قالت لها يابا هاي فلانه ما اجت، شوفوا الشكو، روحي شوفيهم ذولا ايش عندهم يبكون، يا الميت لهم. فراحت هاي شوية ورجعت لها قالت لها هاي هذولا عجيب، ذولا رجال وشباب وما حد ميت لهم. قالت لها عجيب، اذا ما حد ميت لهم ذولا المن يبكون؟ قالت لها ذولا يبكون يقرون قران وجاي يبكون. قالت شنو القران يبكي؟ وينك واحد يقرا قران يبكي؟ قال ما ادري. قالت خلي اروح اشوف الوضع. اجت لقت واحد صاعد على المنبر يقرا قران ويصف جهنم، يوصف لهم جهنم انه هاي جهنم لما يجون ذولا المعذبون مقيدين بالسلاسل والاغلال والملائكة يسحبوهم ويجرون بيهم، فالجهنم تستعر، يباوعون على جهنم يشوفون يسمعون لها تغيظا وزفيرا، يوصف لهم النار. فهاي خافت وذولا كلهم يبكون من خشية الله، فاضطرت المجلس ووقفت قدام الخطيب. قالت له يعني هذا اللي يسوي محرمات هيك يسحلوه بالنار؟ قالها ايه. قالت له زين بالله واحد راد يبطل يتوب. قالها اذا تاب تاب الله عليه. قالت له بس هذه مو كل واحد الله يتوب عليه، يمكن عنده ذنوب هواي. قال لها حتى اذا عنده ذنوب هواي هم الله يتوب عليه. قالت له زين اذا عمره كله بالمعاصي. قالها عمي لا تطولين، الله يغفر لك ذنوبك ولو ذنوبك مثل ذنوب شعوانه. قالت لا انا شعوان. تبين هاي ينضرب بها المثل بمن؟ المعصية. قالها الله يغفر لك اذا رجعتي رجعه حقيقية الله يغفر لك. يقول هاي رجعت الى الدار، كسرت ادوات الطرب، بكت من خشية الله، صلحت توبتها. بعد سنة نظرت في المرآة، باوعت على وجهها، ذاك الوجه اللي كان يعني مزين بزينة الدنيا.